قلت للأعور أعور، ما قلت لو جاملت، وقلت له شوفك جزء 6 ومثل شوفك ما شفت. أعرف مبالغ بمدحي وبيا يعرف كذبت، الوقت هيك يريد من حكم حاكم من الوقت، او جبت كل عمرانه جامل ما اتذكر قبحت، مش خوفا ولا تملق على الحي تسلم ردت الناس، مش خوفا، مش خوفا، مش خوفا لا تملق، ما قلت للأعور أعور، ما قلت لو جاملت، وقلت له شوفك جزء 6 ومثل شوفك ما شفت. أعرف مبالغ بمدحي وبيا يعرف كذبت، الوقت هيك يريد من حكم حاكم من الوقت، وجبت كل عمرانه جامل ما اتذكر قبحت، مش خوفا او لا تملق على الحي تسلم ردت. الناس تريد مجامل وانا مجامل حد ما مال، حيل كثران المشايخ والسوالف باردة، او ناس موش من اهل الله وطلعت من الجادة. الشيخ كان الشيخ اصله وهسه لا بالماده، وهواي عندنا سيوف هسه مسلمة ولا حادة، هي سيوف الحدش ومثلومه. انا ابن التلوذ الناس بكتاره ويودوهن علي المال هنشاره، انا ابن التلوذ الناس بكتاره ويودوهن علي المال هنشاره، جلاله وبخت عندنا وفوق هنشاره.